السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. رجل كان ملكا في عهد إبراهيم اسمه النمرود. هذا الملك كان قد بلغ من الطغيان كما بلغ فرعون، فادعى الألوهية. والله تعالى يقول: كلا إن الإنسان ليطغى متى أن رآه استغنى. تجد أنه لما حصل له المال والملك والظهور على الناس والتعظيم من بينهم، بدأ يحاول أن يطالب بكل ميزة يريد أن تكون له، فلم يبق له إلا الألوهية، فقال: أنا ربكم، كما قالها فرعون. فكان هذا الملك في عهد إبراهيم عليه السلام، فكان الناس يأتون إلى هذا الملك فيعطيهم الميرة، يعطيهم الطعام وما شابه ذلك. فأقبل إليه إبراهيم يريد طعاما لأهله كما يأتي الناس ويأخذون، فيقولون له: أعطنا من الطعام، أعطنا الميرة. فيقول له: من ربك؟ أتؤمن أني ربك؟ فيقول له الشخص: نعم أؤمن أنك كذلك، فيعطيه الطعام. فأقبل إبراهيم عليه السلام فقال له النمرود: من ربك؟ أتؤمن أني ربك؟ قال إبراهيم: لا. قال: عجبا، أولك رب غيري؟ قال: نعم. قال: من ربك؟ يعني ما صفات ربك؟ قال: ربي الذي يحيي ويميت. فقال ذلك الطاغية: أنا أحيي وأميت؟ إذا كان الصفة التي تعبد ربك لأجلها فقط أنه يحيي وأميت، الصفة موجودة عندي، أنا أحيي وأميت. طيب كيف تحيي وتميت؟ فدعا برجلين من السجن، كلاهما قد حكم عليه بالقتل، فأمر بقتل أحدهما وإطلاق الآخر، فقال: ها أنا أحييت هذا الذي أطلقته وأمت هذا، أنا أحيي وأميت. طبعا غبي، لأن إبراهيم لا يقصد هذا أصلا. الإحياء الحقيقي أن تحيي الميت وأن تميت من تشاء. فإبراهيم عليه السلام ما أطال معه في الحوار، لأنك لما تحاور شخصا حتى لو كانت حجته باطلة لكن عندك حجج أخرى أقوى من حجته، لا تناقش في هذه الحجة، انتقل إلى حجة أخرى تماما. فقال إبراهيم: جاءه بالباقعة القاضية التي لا يستطيع أن يرد عليها. لو قال له: أنت ما أحييت هذا، قال: إلا أحييته. طيب ما أمت هذا، إلا أمت. يطول النقاش. فقال إبراهيم: فإن الله يأتي بالشمس من المشرق. احنا كل يوم الشمس تطلع من جهة الشرق. إذا أنت رب وتتحكم في الكون وتعمل ما تشاء وتصنع ما تريد، بكرة ائتنا بالشمس من الجهة الأخرى. ما هو أنت اللي تأمر الشمس بما تشاء؟ إذا أنت رب اصنع ذلك، كما قال سبحانه: ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ وكما قال: ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد؟ يعني ألم تعلم؟ ألم تتنبأ؟ ألم ننبئك بهذا؟ ألم ترى؟ ألم تتفكر فيه؟ يقول الله تعالى هنا: ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك. يعني لأن الله آتاه الملك بلغ به الطغيان أنه ما يحاج الناس فقط في أسعار البيع وأسعار الشراء وفي الزواج والطلاق، لا، بسبب طغيانه لما آتاه الله تعالى هذه العظمة والملك بدأ يحاج في رب العالمين. ولذلك العبد الصالح كلما رأى نعمة من نعم الله عليه دعا الله أن يجعلها عونا له على الطاعة. سليمان عليه السلام ذكر الله تعالى أنه حشر له جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون، حتى إذا أتوا على وادي النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. فلما رأى سليمان هالعظمة، إني ملك وحولي جن وإنس وطير، وهذه النملة وكل الأمم غيري تخاف مني،
حتى الجن يخافون مني. فلما رأى هذه العظمة والملك قال فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه، يعني أن أعمل بالنعمة التي أعطيتني عملا صالحا. لكن هذا النمرود لم يعمل بها عملا صالحا. لذلك قال الله تعالى حاج إبراهيم في ربه. ما الذي جرأه على أن يحاج إبراهيم في ربه؟ أن آتاه الله الملك، أعطيناه ملكا وعظمة، فبدل أن يزداد لنا شكرا وانكسارا زاد استعظاما على الناس واستكبارا. وقصص إحياء الله تعالى للأموات كثيرة، منها ما ذكره الله تعالى في قصة إبراهيم عليه السلام نفسه، كما قال الله جل وعلا وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى أنا مؤمن وموقن أنك تحيي الموتى ولكن ليطمئن قلبي قال فخذ 4 من الطير فصرهن إليك. اجمع 4 من الطير، صرهن اجمعهن، بدل ما هي طائرة صرها اجمعها إليك، ثم اذبح هذه الطير وقطعها، اجعل الرأس لوحده، الجناح الأيمن لوحده، الجناح الأيسر لوحده، الذيل لوحده، قطع الطير، ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا. تعال هالرأس هذا ضعه على هذا الجبل، وضع معه رجل الطير الثاني، هذا عصفور وهذا نسر، وضعت جنب رأس العصفور رجل نسر، ووضعت ذيل صقر، ووضعت كذا. اجمعها وفرقها واجعل بعضها متداخلا مع البعض الآخر، ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن، نادها يا طيور تعالي يأتينك سعيا. يبدأ يجتمع هذا الرأس مع ذلك الجناح إلى ذلك الجسد وهي متفرقة في هذه الجبال. واعلم أن الله عزيز حكيم، عز فحكم. فذكر الله تعالى هذا في القرآن، وذكر الله تعالى أيضا إحياءه للموتى التي جعلها الله تعالى معجزة من معجزات عيسى عليه السلام، وذكر الله تعالى إحياءه للموتى أيضا في قصة ذلك الرجل الذي أماته الله تعالى 100 عام ثم بعثه. قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم. وذكر الله تعالى إحياء الموتى لما قال جل وعلا ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم. فالله جل وعلا يحيي الموتى. فإبراهيم عليه السلام قال لذلك للنمرود قال ربي الذي يحيي ويميت، قال أنا أحيي وأميت. وجاء بالرجلين كما تقدم معنا، فرد عليه إبراهيم بالحجة الدامغة. قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق، إذا أنت رب فأت بها من المغرب. فتحير، المغرب والمشرق لا يستطيع أن يتصرف بهما. ثم إن هذا الفعل يجعل الناس جميعا يترقبون، إذا وافق معناته أنه جعل نفسه أمام امتحان يثق أنه راسب فيه راسب، لأن الناس سيترقبون حتى نحدد أنك ربنا ولا لا. معناه ننتظر 6 أو 7 ساعات حتى تشرق علينا الشمس من غد أو نصف يوم، فننظر إن طلعت الشمس من المغرب صدقناك، وإن طلعت من المشرق فمعناه أنك تكذب في ادعائك الربوبية. ولذلك قال الله تعالى فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين. إبراهيم عليه السلام كان من أقوى الناس قدرة على الحوار، وذكر الله تعالى حواره ليس فقط مع النمرود بل كذلك حواره مع آخرين. ذكر الله تعالى حواره مع قومه كما قال الله جل وعلا إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين. وجعل يحاورهم عليه الصلاة والسلام لما حطم الأصنام. قالوا من فعل هذا بآلهتنا
إنه لمن الظالمين. قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم. قالوا فأتوا به على أعين الناس لعلهم يشهدون. بدأ الحوار. قالوا أأنت فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم؟ قال بل فعله كبيرهم هذا فاسألوهم إن كانوا ينطقون. اسألوهم، أليسوا آلهة؟ أليست أربابا تدعونها عند ضركم وعند جدبكم وعند مرضكم وعند حاجتكم وعند فقركم؟ ادعوها فاسألوهم إن كانوا ينطقون. فرجعوا إلى أنفسهم فقالوا إنكم أنتم الظالمون. ثم نكسوا على رؤوسهم لقد علمت ما هؤلاء ينطقون. بدأ يحاور. قال أفتعبدون من دون الله ما لا ينفعكم شيئا ولا يضركم أف لكم ولما تعبدون من دون الله أفلا تعقلون. وجعل عليه السلام يحاورهم. ذكر الله تعالى حواره لأبيه آزر. وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين. وذكر الله تعالى حواره مع أبيه كما فصل ذلك في سورة مريم إذ قال لأبيه يا أبت لما تعبد ما لا يسمع ولا يبصر يا أبت إلى آخر الآيات. فهذا أيها الإخوة والأخوات شيء من الحوار والنقاش الذي كان عند السلف والذي كان عند إبراهيم عليه السلام. اللهم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا رب العالمين يا من عز فارتفع وذل كل شيء له وخضع. اللهم إنا نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك وأنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك يا عظيم المن يا كريم الصفح يا حسن التجاوز يا واسع المغفرة يا باسط اليدين بالرحمة